الدرس السابع: العواقب. الله قطع عهدا مع نوح وأولاده. تكوين 9:17-8:15. بمجرد انخفاض مياه الفيضان استقر الفلك على قمة جبل أرارات. حتى ذلك الحين لم يستطع نوح وعائلته وجميع تلك الحيوانات مغادرة الفلك لبضعة أشهر أخرى، لأن الأرض كانت رطبة للغاية. بعد أن جفت الأرض أخبر الله نوح وعائلته بمغادرة القارب الكبير، وأخذوا جميع الحيوانات معهم. لم تكن حاجة لأن يخبر الله نوح مرتين بالمغادرة. ثم بنى نوح مذبحا وضحى ببعض الحيوانات الطاهرة كوسيلة لحمد الله على خلاصه وعائلته خلال الفيضان. بارك الله نوح وأولاده وأمرهم أن يملأوا الأرض بعدد أكبر من الناس، كما أعطاهم الحرية في أكل لحم الحيوانات. لم يعودوا مجرد نباتيين كما كان الناس قبل الفيضان. لقد تعاهد الله مع نوح أنه لن يهلك أي كائن حي مرة أخرى بمياه الطوفان، ولن يكون هناك مرة أخرى طوفان لتدمير الأرض. وقال الله: هذه علامة العهد بيني وبينك وبين كل مخلوق حي معك لجميع الأجيال القادمة. لقد وضعت قوسي في السحابة، وستكون علامة على العهد بيني وبين الأرض. عندما تنتشر الغيوم فوق الأرض ويظهر القوس في الغيوم، سوف أتذكر عهدي بيني وبينك وبين كل مخلوق حي. ولن تتحول المياه مرة أخرى أبدا إلى فيضان لتدمير كل حي. تكوين 15:11-9. إن قوس قزح الذي نراه في السماء ليس مجرد تذكير لنا، ولكن هذه الآيات تخبرنا أن الله يتذكر عهده بأنه لن يدمر الأرض بالكامل مرة أخرى بمياه الفيضان. إلى جانب تقدير جمال قوس قزح، يمكننا أيضا التعرف عليه كعلامة من الله على أنه يحافظ دائما على وعوده. هناك درس مهم جدا يجب تعلمه من قراءة الفصل 8 من سفر التكوين. بعد الطوفان فرض الله عقوبة الإعدام على أي شخص سفك دم شخص آخر. لماذا؟ لأننا مخلوقون على صورة الله، ولهذا السبب فإن حياة الإنسان مقدسة. ومع ذلك بسبب خطيئة آدم وحواء الأصلية، فإن كل شخص منذ ذلك الحين يولد بطبيعته خاطئ. نرى هذا في تكوين 8:21. قال الرب في قلبه: لن ألعن الأرض مرة أخرى أبدا بسبب الإنسان، لأن نية قلب الإنسان شريرة من شبابه. لم يكن هناك شخص على وجه الأرض عاش حياة بدون أي خطيئة باستثناء واحد. الحياة البشرية من الحمل حتى الموت ثمينة، ببساطة لأننا خلقنا على صورة الله، نحمل صورته، وهذه حقيقة جعلت حياة الإنسان لها قيمة ويجب احترامها. مثلما شكر نوح الله عندما حفظه هو وعائلته بأمان خلال الفيضان، هل تفكر أحيانا في وقت حدث في حياتك عندما يحميك الله أو يوفر لك طريقة واضحة للغاية؟ إذا كان الأمر كذلك، فهل أنت مثل نوح تشكر الله على حمايته لك؟